حتى الدولة تبارك لك، هي اللي تصحح لك في العقد، والعقد هذاك c'est officialisé. هذاك الكل ما عادش كي قبل. قبل مثلا المراة قبل كي تفوت un certain âge تولي حتى في موقعها في المجتمع كلمة العنوسة مخيبها وشبيها بطات والطفل اخي وقتاش هكا وقتاش تاكلوا برج بقلاوه. تمرج في صديقنا ذا اللي موجود معنا، معناها ديما تمرج في عمرك وتو معناها on a tous ce réflexe-là. ولاو هذوما الحكايات هذوما on s'en fout. المراة ولات تعيش حياتها بكرهبتها، تنجم تقعد في دارها. l'enfant roi اللي نحكيو عليه عندنا نهارين وثلاثه، l'enfant roi ذاك ينجم يقعد في داره حتى 30 سنه. معناها الطفل ينجم يقعد في دارهم ويعيش حتى العمر 35 سنه، عنده بيته وجو، والطفله كيف كيف. معناها ما فماش l'urgence، خاطر برشا عروسات تقول لك انا je veux construire une famille، اما برشا باش تهرب زاده من دارها وصوت. normalement النزعة البشرية اللي في نفسنا احنا تحب تعمل عائله، تستقر مع.